بسم الله الرحمن الرحيم. باب قول الله عز وجل واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد. وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى متعنا بعلومه وكنوزه وبركاته آمين. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله تعالى عنه وعنهم قال مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على نفر من أسلم ينتظرون فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارموا بني إسماعيل فإن أباكم كان رانيا ارموا وأنا مع بني فلان. قال فأمسك أحد الفريقين بأيديهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لكم لا ترمون؟ فقالوا يا رسول الله كيف نرمي وأنت معهم؟ فقال ارموا وأنا معكم كلكم. باب قصة إسحاق بن إبراهيم النبي صلى الله عليه وسلم فيه ابن عمر وأبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب قوله تعالى أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه الآية. وبه قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم أنه سمع المعتمر عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد المخبري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قيل للنبي صلى الله عليه وسلم من أكرم الناس؟ قال أكرمهم أتقاهم. قالوا يا نبي الله ليس هذا نسأل. قال فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا ليس عن هذا نسألك. قال أفعن معادن العرب تسألوني؟ قالوا نعم. قال فخياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام إذا فقهوا. باب ولوطا إذ قال لقومه يباتون الفاحشة إلى فساء مطر المنذرين. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يغفر الله للوط إن كان ليأوي إلى ركن شديد. باب قوله فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون أنكرهم ونكرهم واستنكرهم واحد يمررون يسرعون دابر آخر وصيحة هلكة للمتوسمين للناظرين بسبيل بطريق بركنه بأمامه لأنه قوته تركن تميل. وبه قال حدثنا محمود قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن الأسود عن عبد الله قال قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فهل مدكر. باب قول الله عز وجل وإلى ثمود أخاهم صالحا. وقوله كذب أصحاب الحجر المرسلين الحجر موضع ثمود وأما حرث حجر حرام وكل ممنوع فهو حجر ومنه حجر محجور والحجر كل بناء تبني وما حجرت عليه من أرض من الأرض فهو حجر. ومنه سمي حتيم البيت حجرا كأنه ملتق من محصول مثل قتيل من مقصور. ويقال للأنثى من الخيل حجر ويقال للأخذ حجر وحجا. وأما حجر اليمامة فهو المنزل. وبه قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن زمعة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وذكر الذي آخر الناقة فقال انتدب لها رجل ذو عز ومناة في قوم ذات زمعة. وبه قال حدثنا محمد بن مسكين والحسن قال حدثنا يحيى بن حسان بن حيان أبو زكريا قال حدثنا سليمان عن عبد الله بن دينار عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نزل الحجة في غزوة تبوك أمرهم أن لا يشربوا من بئرها ولا يستقوا منها فقالوا قد أجبنا منها واستقينا. فأمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يدركوا ذلك العجين ويهلكوا ذلك الماء. ويروى عن ثبت بن معبد وبالشموس أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بإلقاء الطعام. وقال أبو ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم من يتجنى بمائه. وبه قال حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم أخبره أن الناس نزلوا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أرض ثمود الحجر واستقوا من ديارها وأتجنوا به فأمرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يهلكوا ما استقوا من ديارها وأن يعرفوا الإبل الأيدين وأمرهم أن يتقوا من البئر التي كانت تردها الناقة تابعه أسامة عن نافع. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله عن معمر عن الزهري قال أخبرني سالم بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم لما مر بالحجر قال لا تدخلوا مساكن الذين ظلموا أنفسهم إلا أن تكونوا باكين أن يصيبكم مثل ما أصابهم ثم تقنع بردائه وهو على الرحل. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا وهب قال حدثنا أبي قال سمعته من الزهري عن سالم بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخلوا مساكن الذين ظلموا أنفسهم إلا أن تكونوا باكين أن يصيبكم مثل ما أصابهم. باب قوله أن كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت الآية. وبه قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا عبد الصمد قال حدثنا عبد الرحمن بن عبد الله بن دينار عن النبي عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الكريم الكريم للكريم للكريم يوسف بن يعقوب بن إسحاق بن إبراهيم. باب قول الله عز وجل: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. وبه قال حدثنا عبيد بن إسماعيل عن أبي أسامة عن عبيد الله قال أخبرني سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهم أنه سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم لله. قالوا: ليس عن هذا نسأل. قال: فأكرم الناس يوسف نبي الله ابن نبي الله ابن خليل الله. قالوا: ليس عن هذا نسأل. فقال: فعن معادن العرب تسألوني. الناس معادن خيارهم في الجاهلية خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا عبد الله بن الله عن سعيد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم بهذا. وبه قال حدثنا بدر بن محمد قال حدثنا شعبة عن سعد بن ابراهيم قال سمعت عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: مري ابا بكر يصلي للناس. قالت: انه رجل اسيس متى يقوم مقامك رقا. فعادت قال شعبة فقالت الثالثة وقالت الرابعة: ان كنا صواحب يوسف مري ابا بكر. وبه قال حدثنا ربيع بن يحيى انا قال حدثنا زائدة عن عبد الملك بن عمير عن ابي بردة بن ابي موسى عن ابي رضي الله تعالى عنه وقال: مرض النبي صلى الله عليه وسلم فقال: مروا ابا بكر رجل كذا. فقال مثله فقالت مثله فقال: مروا ابا بكر فان كن صواحب يوسف. فاما ابو بكر في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال حسين عن زائدة رجل رفيق. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم انجى عائشة بن ابي الابيات، اللهم انجل سلامة بن هشام، اللهم انجل الوليد بن الوليد، اللهم انجل المستضعفين من المؤمنين، اللهم اجدد وطأتك على مضر، اللهم اجعل سنينك سنين يوسف. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن يسار وابن اخي جويرية قال حدثنا جويرية بن اسماء عن مالك عن زهري ان سعيد بن المسيب وابا عبيد اخبره عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يرحم الله لوطا لقد كان يأوي الى ركن شديد ولو لبثت في السجن ما لبث يوسف ثم اتاني الداعي لاجبته. وبه قال حدثنا محمد بن سلام قال اخبرنا ابن فضيل قال حدثنا حسين بن شقيق عن مسروق قال: سألت عمر ما روي ام عائشة رضي الله تعالى عنها عما قيل فيها ما قيل. قالت: بينما انا مع عائشة رضي الله تعالى عنها جالستان ورجع علينا امرأة من الانصار وهي تقول: فعل الله بفلان وفعل. قالت: فقلت لما قالت: انه لما ذكر الحديث. فقال عائشة رضي الله تعالى عنها: اي حديث؟ فاخبرتها فقالت: فسمعه ابو بكر ورسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت: نعم. فخرج مكيا عليها فما افاقت الا عليها ثم بنافذ فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما لهذه؟ قلت: ثم اخذتها من اي حديث تحدث به؟ فقالت: تصدقت به. فقالت: والله لئن حلفت لا تصدقوني ولئن اعتذرت لا تعذروني. فمثلي ومثلكم كمثل يعقوب وبنيه والله المستعان على ما تصفون. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم فانزل الله ما انزل فاخبرها فقالت: بحمد الله لا بحمد احد. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن بيان بن شهاب قال اخبرني عروة بن الزبير انه سأل عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم زوج النبي صلى الله عليه وسلم: أرأيت قوله حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا قالت: بل كذبه قومهم. فقلت: والله لقد استيقنوا أن قومهم كذبوهم وما هو بالظن. فقالت: يا أريت لقد استيقنوا بذلك. قلت: فلعلها أو كذبوا. قالت: معاذ الله لم تكن الرسل تظن بذلك بربها. عما هذه الآية قالت: هم اتباع الرسل الذين آمنوا بربهم وصدقوهم وطال عليهم البلاء واستأخر عنهم النصر حتى إذا استيأست ممن كذبهم من قومهم وظنوا أن أتباعهم كذبوهم جاءهم نصر الله استيأسوا استقالوا من يئس منه ومن يوسف لا يتيأس من روح الله معناه من الرجاء. وبه قال حدثنا عبد عبد الصمد عن عبد الرحمن عن ابي بن عمر رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكريم من كريم يوسف بن يعقوب بن اسحاق بن ابراهيم عليهم السلام. باب قول الله عز وجل: وايوب اذ نادى ربه الآية اركض اذ يركضون يعبدون. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معاوية بن عمرو عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بينما ايوب يغتسل عريان خر عليه رجل جراد من ذهب فجعل يأتي في ثوبه فناداه ربه: يا ايوب الم اكن اغنيتك عما ترى؟ قال: بلى يا ربي ولكن لا غنى عن بركتك. باب واذكر في الكتاب موسى انه كان مخلصا الى قوله نجيا. يقال للواحد والاثنين والجميع نجي ويقال خلصوا نجيا يعتذر نجيا والجميع انبياء.
يتناجون تلقفوا وجهه. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث قال حدثني وقال عن شهاب قال سمعت عروة قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وعنهم فرجع النبي صلى الله عليه وسلم الى خديجة ترجف فؤاده فانطلقت به الى ورقة بن نوفل وكان رجلا تنصر يقول الانجيل بالعربية فقال ورقة ماذا ترى فاخبره فقال ورقة هذا الناموس الذي انزل الله عز وجل على موسى وان ادركني يوم فانصرك نصرا مؤزرا الناموس صاحب الصبي الذي يتبعه بما يذكره عن غيره. باب قول الله عز وجل وهل اتاك حديث موسى اذ راى نارا الى قوله بالوادي المقدس طوى انا ابصرت نارا لعلي اتيكم منها بقبة الايه. قال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما المقدس والمبارك طوى اسم الوادي سيرتها حالتها والنهاية تقال من كان بأمرنا واشتقي فارغا إلا من ذكر موسى رزقا كي يصدقني ويقال مبيسنا ومن يبتش ويبتش ويتمر ما يتشاورون رزقا عونا يقال أرض قد أردأته ولا صنعته أعنته عليها والجزة قطعة غليظة من الخشب ليس فيها لهب سنسد تنوين فكل ما عزلت شيء فقد جعلت له عضبا. وقال غيره كل ما لم ينطق بحرف أو فيه تمتم طرفات فهي عقبا الظهر فيصدقون فيقولون المثلى تأميز الأمثل يقول بدينكم قالوا خذ المثلى خذ الأمثل ثم أتوا الصفا يقال هل أتينا الصفا اليوم يعني المصلى الذي يصلى فيه فأولئك أزمر خوفا فذابت الواو من خيفة لكثرة الخاء في جذوع النخل على جذوع قد قبائل مساس مصدر ما أكثر مساسا لننصفنه لنضرينه والضحى الحر قلت للتريات له وقد يكون أن تقص الكلام نحن نقص عليك عند من أنبوذ وعن جنابة وعن اجتناب واحد. وقال مجاهد على قدر موعد لا تنهي ولا تطرف مكان سوى من شق بينهم يبسا يابسا من زينة القوم الحلي الذي سعروا من آل فرعون فقذفتها ألقيتها ألقات الصنعاء فنسي موسى هم يقولون هو أخطأ الرب أن لا يرجع إليهم قولا في العجل. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام قال حدثنا قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة رضي الله تعالى عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة الوتر حتى تسمع الخامسة فإذا هارون عليه الصلاة والسلام قال هذا هارون فسلم عليه وسلمت عليه فأبدأ ثم قال ما قوم بالأخ الصالح والنبي الصالح تابعه ثابت وعباد بن أبي علي عن النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه إلى من هو مسرف كذاب. باب قول الله عز وجل وهل پچھلے پر جو پہلی حدیث ہے صحیح دیکھیے اس بارے یہ حدثنا یا کہ وہ کہنے والی پڑھے نہیں آپ کتابوں تک ابھی شروع ہونے والی ہے. چلو اکثر موقع اس کا تبدیلی کا ہے. اصل میں یہ جو آیت ہے حتی حضرت جیسا رسول وزنو انہم قد قذبوا ہے نا ہماری معروف قرآن تو حضرت عائشہ کے قرآن ہے قد قذبوا. تو حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ یہ صحیح قرآن جو ہے وہ ہے حتی حضرت جیسا رسول وزنو انہم قد قذبوا کہ جب رسول مایوس ہو جاتے ہیں یعنی ناامید ہونے لگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کب آئے گی اور یہ گمان کرتے ہیں کہ ان کو جھٹلا دیا جائے گا. یہ معنی بس سکتے ہیں عائشہ. لیکن جو معروف قرآن ہے وہ قذبوا ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ کیونکہ اگر قذبوا پڑھیں اس کے معنی یہ ہوں گے کہ رسولوں کو یہ گمان ہونے لگا کہ ان سے جھوٹا وعدہ کیا جائے. اگر قذبوا پڑھیں تخفیف کے ساتھ تو ان کو تو اس کے معنی یہ بنیں گے کہ رسولوں کو گمان ہونے لگا کہ ان سے جھوٹا وعدہ کیا گیا. تو رسولوں کو تو کبھی گمان ایسا ہوتا نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کو جھوٹا سمجھنے لگے. اس لیے وہ فرماتی ہیں کہ قذبوا کے بجائے قذبوا ہے. سمجھا؟ لیکن جو معروف قرآن ہے وہ قذبوا ہے اور اس میں معنی یہ نہیں ہے کہ رسولوں کو یہ گمان ہونے لگا تو ان سے جھوٹا وعدہ کیا گیا تھا بلکہ ظنوں کی ضمیر اس صورت میں واضح ہے کفار کی طرف کہ جہاں تک کہ رسول جو ہے وہ مایوس ہونے لگے اور کفار نے یہ گمان کیا کہ ان سے جھوٹا وعدہ کیا. وہ ظنوں کی ضمیر واضح ہے کس کی طرف کفار کی طرف. تو کفار کو گمان جو ہونے لگا تو ان سے جو وعدہ کیا گیا تھا وہ جھوٹا وعدہ کیا گیا تھا. رسول نے تو کہا تھا کہ عذاب آئے گا مگر عذاب نہیں آیا تو اسے جھوٹا وعدہ کیا گیا.
यह है, समझ गए? चलो जी ये सफा नंबर 470 में ये सल्लल्लाहु बाब में तकरार लाजम आ रहा है। ये हज़रत 478 हाँ हम कुंतुम शुहदा इज़ ज़रा याक़ूब अल-मौत और सफा 79 में यही हुआ। सल्लल्लाहु बाब में तकरार लाजम आ रहा है। हाँ हम कुंतुम शुहदा इज़ ज़रा याक़ूब अल-मौत। हाँ दूसरे सफ़े और इस सफ़े दोनों में यही बाब कायम और यही हदीस है। दोनों इसमें बारों का नुस्खों में कब फर्क हो जाता है, बाद नुस्खे में इधर है, बाद में उधर है, बाद जगह दोनों नुस्खों में कुछ फर्क हो जाता है। ये باب قول الله عز وجل وهل أتاك حديث موسى وكلم الله موسى تكليما. وبه قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام بن يوسف قال حدثنا معمر عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بي رأيت موسى وإذا هو رجل درب رجل كأنه من رجال سنوءة ورأيت عيسى فإذا هو رجل ربعة أحمر كأنما خرج من ديمات وأنا أشبه ولد إبراهيم صلى الله عليه وسلم به. ثم أتيت بإناءين في أحدهما لبن وفي الآخر خمر فقال اشرب أيهما شئت فأخذت اللبن فشربته فقيل أخذت الفكرة أما إنك لو أخذت الخمر غوت أمتك. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن قتادة قال سمعت أبا العالية قال حدثنا ابن عم نبيكم يعني ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينبغي لعبد ان يقول انا خير من يونس بن متى ونسبه الى ابيه وذكر النبي صلى الله عليه وسلم कोई को नहीं कहना चाहिए कि मैं बेहतर हूँ यूनुस बिन मत्ता से। तो इससे दो माने इसको बयान किए हैं। एक ये कि कोई आदमी अपने आप को यूनुस बिन मत्ता से अफजल करार देता है कि तो बिल्कुल ही गलत बात है। कोई गैर नबी से अफजल हो ही नहीं सकता। और बाद ने कहा कि अनस से मुराद नबी के तुम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो उस सूरत में ये कहना से नबी के तुम यूनुस बिन मत्ता से अफजल हैं, ये इसकी ममानात इसलिए फरमाई। तो वैसे तो मैं अफजल तमाम अंबिया किराम से, लेकिन मुकाबला करना, तकाबुल करना, ये बाक़ात दूसरे नबी की शान में व कोई तनकीद का सबब बन जाता है जो पसंद नहीं किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आपने फरमाया कि ये भी मत कहो। जी وذكر النبي صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به فقال موسى آدم طوال كأنه من رجال سنوءة وقال عيسى جعد مربوع وذكر مالكا خارج النار وذكر الدجال. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب السختياني عن ابن سعيد بن جبير عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة وجدهم يصومون يوما يعني يوم عاشوراء فقالوا هذا يوم عظيم وهو يوم نجى الله فيه موسى وأغرق آل فرعون فصام موسى شكرا لله فقال أنا أولى بموسى منهم فصامه وأمر بصيامه. باب قول الله عز وجل وواعدنا موسى 30 ليلة إلى قوله وأنا أول المؤمنين يقال دكة زلزلة فدكتا فدكتنا جعل الجبال كالواحدة كما قال الله تعالى إن السماوات والأرض كانتا رتقا ولم يقل كنا رتقا ملتصقتين أشربوا ثوب مشرب مسبوق. قال ابن عباس إن مجست انفجرت وإذ نكسر الجبل رفعنا. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الناس يتعقون يوم القيامة فأكون أول من يفيق فإذا أنا بموسى آخذ بقائمة من قوائم العرش فلا أدري أفاق قبلي أم جوزي بساقة السور. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد الجوفي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا بنو إسرائيل لم يخمد اللحم ولولا حواء لم تكن أنثى زوجها الدهر. باب طوفان من السيل ويقال للموت الكثير الطوفان والقمل والحملان مثله صغار الحلم حقيق حق فقد كل من ندم فقد فقد في يده. باب حديث الخير مع موسى عليه السلام. وبه قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أن عبيد الله بن عبد الله أخبره عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أنه تمار هو والحر بن قيس الفزاري في ساحل موسى. قال ابن عباس هو قدر فمر بهما أبي بن كعب فدعاه ابن عباس فقال إني تماريت أنا وصاحبي هذا في ساحل موسى الذي سأل السبيل إلى لقيه هل سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر شأنه؟ قال نعم سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما موسى في ملأ من بني إسرائيل
جاءه رجل فقال هل تعلم أحدا أعلم منك؟ قال لا، فأوحى الله إلى موسى بلى عبدنا قرية، فسأل موسى السبيل إليه فجعل له الحوت آية، وقيل له إذا فقدت الحوت فارجع فإنك ستلقى. فكان يتبوأ الحوت في البحر، فقال لموسى فتاه أرأيت إذا وإنا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلى الشيطان أن أذكره. قال موسى عليه السلام ذلك ما كنا نبغي، فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا قدرا فكان من شأنهما الذي قص الله عز وجل في كتابه. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال أخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم أن نوفل البكالي يزعم أن موسى صاحب القدر ليس هو موسى بني إسرائيل إنما هو موسى آخر. فقال كذب عدو الله. حدثنا أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم أن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل فسئل أي الناس أعلم فقال أنا، فعتب الله عليه إن لم يرد العلم إليه، فقال له بل لي عبد بمجمع البحرين هو أعلم منه. قال أي ربي ومن لي به؟ وربما قال سفيان أي ربي فكيف لي به؟ قال تأخذ حوتا فتجعله في مكتل حيثما فقدت الحوت فهو ثم، وربما قال فهو ثم فأخذ حوتا فجعله في مكتل ثم انطلق هو وفتاه ذو شعب نون حتى إذا أتيا الصخرة وسقاط وضع رؤوسهما فنقض موسى وسرب الحوت فخرج فسقط في البحر فاتخذ سبيله في البحر سربا. فأمسك الله عن الحوت جرية الماء فصار في مثل الساق فقال هكذا مثل الساق، فانطلقا يمشيان بقية ليلهما ويومهما حتى إذا كان من الغد قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نسبا. ولم يجد موسى النسب حتى جاوز حيث أمره الله. قال له فتاه أرأيت إذا وإنا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلى الشيطان ونذكره. فاتخذ سبيله في البحر عجبا فكان للحوت سربا ولهما عجبا. قال له موسى ذلك ما كنا نبغي، فارتدا على آثارهما قصصا رجعا يقصان آثارهما حتى انتهيا إلى الصخرة فإذا رجل مستدا بثوب فسلم موسى فرد عليه فقال وأنا بأرضك السلام؟ قال أنا موسى. قال موسى بني إسرائيل؟ قال نعم. أتيتك لتعلمني مما علمت رشدا. قال يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه الله لا تعلمه وأنت على علم من علم الله علمكه الله لا أعلمه. قال هل أتبعك؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا إلى قوله أمرا. فانطلقا يمشيان على ساحل البحر فمرت بهما سفينة كلموه من يحملوهم فعرفوا القدر فحملوه بغير نول. فلما ركبا في السفينة جاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر في البحر نقرة أو نقرتين. قال له القدر يا موسى ما نقص علمي وعلمك من علم الله إلا مثل ما نقص هذا العصفور بمنقاره من البحر. إذ أخذ الفأس فنزع لوحا فلم يفجأ موسى إلا وقد قلع لوحا بالقدوم. فقال له موسى ما صنعت قوم حملون بغير نول عمدت إلى سفينة فخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فكانت الأولى من موسى نسيانا فلما خرج من البحر مروا بغلام يلعب مع الصبيان فأخذ الخضر برأسه فقلعه بيده هكذا وأومى سفيان بأطراف أصابعه كأنه يخطف شيئا. فقال له موسى قتلت نفسا زكية من غير نفس لقد جئت شيئا نكرا. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استقاما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه مائلا أو ما بيده هكذا وأشار سفيان كأنه يمسح شيئا إلى فوق. ولم أسمع سفيان يذكر مائلا إلا مرة. قال قوم أتيناهم فلم يطعمونا ولم يضيفونا عمدت إلى حائطهم لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم وجدنا أن موسى كان صبر فقص علينا من قبره ما قال سفيان. قال النبي صلى الله عليه وسلم يرحم الله موسى لو كان صبر لقص علينا من أمرهما. قال وقرأ ابن عباس وكان أمامه ملك يأخذ كل سفينة صالحة غصبا وأما الغلام فكان كافرا وكان أبواه مؤمنين. ثم قال لي سفيان سمعته منه مرتين وحفظته منه. قيل لسفيان حفظته قبل أن تسمعه من أمر أو تحققته من إنسان؟ فقال ممن تحفظه. ورواه أحد من أمر غير سمعته منه مرتين أو ثلاثا وحفظته منه. وبه قال حدثنا علي بن خشم قال حدثنا سفيان بن عيينة الحديث بطوله. وبه قال حدثنا محمد بن سعيد بن الأسبهاني قال حدثنا ابن المبارك عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما سمي الخضر لأنه جلس على فروة بيضاء فإذا هي تهتز من خلفه خضراء. खजर का नाम जो खजर रखा गया उसकी वजह आपने बयान फरमाई कि मरतबा एक सफेद कुर्सी पर वो बैठे थे तो अचानक वो उनके पीछे से शब्द होकर हरकत करते थे।
लेकिन जो उनके कुछ आसार जैसे ये है तो जहाँ हो जाते हैं तो वहाँ पर जमीन सख्त हो जाती है, तो फरवा के ऊपर भी बैठे, पोस्टी के ऊपर भी, तो वो भी सख्त होगी। इस बात से उसको देखना है, वो नाम करें। باب وبه قال حدثنا اسحاق بن مسلم قال حدثنا ابو الرزاق عن معمر بن حماد بن منبه انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه وانهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل لبني اسرائيل ادخلوا الباب سجدا وقولوا حته فبدلوا فدخلوا يضحكون على اشكالهم وقالوا حبه في ساره. وبه قال حدثنا اسحاق بن ابراهيم قال حدثنا روح بن عباده قال حدثنا عوف عن الحسن ومحمد وخلافنا عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان موسى كان رجلا حييا ستيرا لا يرى من جلده شيء يستحيا منه فآذاه من آذاه من بني إسرائيل فقالوا ما يستتر هذا التستر إلا من عيب بجلده إما برة وإما أذرة وإما آفة وإن الله عز وجل أراد أن يبرئه مما قالوا لموسى فخلا يوما وحده فوضع ثيابه على الحجر ثم اغتسل فلما فرغ أقبل إلى ثيابه ليأخذها وإن الحجر عدا بثوبه فأخذ موسى عصاه وطلب الحجر فجعل يقول ثوبي حجر ثوبي حجر ثوبي حجر حتى انتهى إلى ملأ من بني إسرائيل فرأوه عريانا أحسن ما خلق الله وأبرأه مما يقولون مقام حجر فأخذ ثوبه فلبسه وتفق بالحجر ضربا بعصاه فوالله إن بالحجر لندبا من أثر ضربه 3 و4 و5 فذلك قوله يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأعمش قال سمعت أبا وائل قال سمعت عبد الله رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قسم النبي صلى الله عليه وسلم قسما فقال رجل إن هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فغضب حتى رأيت الغضب في وجهه ثم قال يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. باب قوله يعكفون على أسنان لهم متبر قطران وليتبروا يدمروا ما علوا غلبوا. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا الليث عن يونس عن ابن شهاب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نجني الكباس وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عليكم بالأسود منه فإنه وجهه. قالوا وكنت ترعى الغنم قال وهل من نبي إلا وقد رعاها. باب وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة الآية. قال أبو العالية عوار النسك بين الذكر والهرمة فاقع شاف لا ذلول لم يجد لها العمل تثير الأرض ليست بذلول تثير الأرض ولا تعمل بالحرب مسلمة من العيوب الأشياء بياض صفراء إن شئت سوداء ويقال صفراء فقوله جمالات سكن فالدارات اختلفتم. باب وفاة موسى صلى الله عليه وسلم وذكره بعده. وبه قال حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال أرسل ملك الموت إلى موسى فلما جاءه سكه فرجع إلى ربه فقال أرسلتني إلى عبد لا يريد الموت قال ارجع إليه فقل له يده على متن ثور فله بما غطت يده بكل شعرة سنة. قال أي ربي ثم ماذا؟ قال ثم الموت. قال فالآن. قال فسأل الله عز وجل أن يرميه من الأرض المقدسة رمية بحجر. قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلو كنت ثم لأريتكم قبره إلى جانب الطريق تحت الكثيب الأحمر. قال وأخبرنا معمر عن همام قال حدثنا أبو هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن وسعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قد استبى رجل من المسلمين ورجل من اليهود فقال المسلم والذي استفى محمدا على العالمين في قسم يقسم به فقال اليهودي والذي استفى موسى على العالمين فرفع المسلم عند ذلك يده فلتم اليهودي فذهب اليهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبره الذي كان من أمره وأمر المسلم فقال لا تخيروني على موسى فإن الناس يساقون فأكون أول من يفيق فإذا موسى باتس بجانب العرش فلا أدري كان في من سيق فأفاق قبلي وكان ممن استثنى الله عز وجل. وبه قال حدثنا أبو العزيز بن عبد الله قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتج آدم وموسى فقال له موسى أنت آدم الذي أخرجتك خطيئتك من الجنة. قال له آدم وأنت موسى الذي استفاك الله برسالاته وبكلامه ثم تلومني على أمر قد قدر علي قبل أن أخلق. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحج آدم موسى مرتين. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا حسين بن نمير عن حسين بن عبد الرحمن عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم قال خرج علينا النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال عرضت علي الأمم ورأيت سوادا كثيرا سد الأفق فقيل هذا موسى في قومه. باب قول الله عز وجل وضرب الله مثلا إلى قومه وكانت من القانتين.
وبه قال حدثنا يحيى بن جعفر قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عمرو بن مرة عن مرة الهمداني عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كمل من الرجال كثير ولم يكمل من النساء إلا آتية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران وإن فضل عائشة على النساء كفضل السرير على سائر الطعام. باب قوله إن قارون كان من قوم موسى الآية لتنوء لتفسد. قال ابن عباس أولي القوة لا يرفعها العصبة من الرجال يقال أولي القوة لا يرفعها العصبة من الرجال يقال والفريقين المريحين. وكأن الله مثل ألم ترى أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر يوسع عليه وإليه. باب قول الله عز وجل وإلى مدين أخاهم شعيبا إلى أهل مدين لأن مدين بلد ومثله وسل القرية وسل العير يعني على القرية وعلى العير وراءكم ذهريا لم تلتفتوا إليه. ويقال إذا لم تقضي حاجة ظهرت حاجتي وجعلتني ذهريا والذهري أن تأكل مع دابة نوعا أن تستظهر به مكانتكم ومكانكم واحد يغنو يعيش تحزن آتى أحزن. وقال الحسن إنك لأنت الحليم الرشيد يستهزئون به. وقال مجاهد الأيكة يوم الذلة إلا العذاب عليهم. باب قول الله عز وجل وإن يونس لمن المرسلين قوله وهو مليم. قال مجاهد المسلم المشهور الموقر فلولا أنه كان من المسبحين الآية فنبذناه بالعراء بوجه الأرض وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين من غير ذات أصل الدباء ونحوه وأرسلناه إلى 100 ألف أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكذوم كذيم وهو مغموم. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني الأعمش قال وحدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يقولن أحدكم إني خير من يونس زاد مسدد من يونس بن متى. وبه قال حدثنا حفص بن عمر قال حدثنا شعبة قال كان بالعالية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما ينبغي لعبد أن يقول إني خير من يونس بن متى ونسبه إلى أبيه. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير عن الليث عن عبد العزيز بن أبي سلمة عن عبد الله بن الفضل عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال بينما يهودي يعرض سلعته وأوتي بها شيئا كرها فقال لا والذي استفى موسى على البشر فسمعه رجل من الأنصار فقام فلتم وجهه وقال تقول والذي استفى موسى على البشر والنبي صلى الله عليه وسلم بين أظهرنا فذهب إليه فقال يا أبا القاسم إن لي ذمة وعهدا فما بال فلان لطم وجهه فقال لم لتمت وجهه فذكره فغضب النبي صلى الله عليه وسلم حتى رؤي في وجهه ثم قال لا تفضلوا بين أنبياء الله فإنه ينفق في السير فيساق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم ينفق فيه فأكون أول من بعث فإذا موسى آخذ بالعرش فلا أدري أخذت إساقته يوم السور أم بعث قبلي ولا أقول إن أحدا أفضل من يونس بن متى. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم قال سمعت حميد بن عبد الرحمن عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ينبغي لعبد أن يقول أنا خير من يونس بن متى. باب قوله وسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر يعدون في السبت يتعدون يتجاوزون تأتيهم حسانهم يوم سبتهم شرعا شوارع ويوم لا يثبتون إلى قوله خاسئين بئيس شديد. باب قول الله عز وجل آتينا داود الزبور والكتب واحدها زبور وزبرت كتبته ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال وويلي معه. قال مجاهد ثبتي معه والطير وأعلنا له الحديد أن يعمل سابقات الدروع وقدر في السرد المسامير والحلق لا تدق المسمار فيتسلسل ولا تعزم فيقسم أفرغ أنزل باشة زيادة وفضلا. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا معمر عن همام من النبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم قال النبي صلى الله عليه وسلم خفف عن داود القرآن فكان يأمر بدوابه فتسرد فيقرأ القرآن قبل أن تسرد دوابه ولا يأكل إلا من عمل يديه. رواه موسى بن عقبة عن صفوان عن عطاء بن يسار عن النبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال أخبرنا الليث عن مقيل عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب أخبره أبا سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنه وعنه قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أقول والله لا أصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشته. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت الذي تقول والله لا أصومن النهار ولا أقومن الليل ما عشت. قد قلته قال إنك لا تستطيع ذلك فصم وأفطر وقم ونم وصم من الشهر 3 أيام فإن الحسنة بعشر أمثالها وذلك مثل صيام الدهر. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله قال فصم يوما وأفطر يومين. فقلت إني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله قال فصم يوما وأفطر يوما وذلك صيام داود وهو أعظم الصيام. قلت إني أطيق أفضل منه يا رسول الله فقال لا أفضل من ذلك. وبه قال حدثنا خلاد بن يحيى قال حدثنا مسر قال حدثنا حبيب بن أبي ثابت
عن ابي العباس الشاعري عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه انه قال للنبي صلى الله عليه وسلم الم انبأ انك تقوم الليل وتصوم النهار؟ فقلت نعم. قال فانك اذا فعلت ذلك هجمت العين ونفعت النفس ثم من كل شهر 3 ايام فذلك صوم الدار او كصوم الدار. قلت اني اجد بي قال نسار يعني قوة. قال فصم صوم داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما ولا يسر اذا لاقى. بسم الله الرحمن الرحيم. باب احب الصلاة الى الله صلاة داود واحب الصيام الى الله صيام داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه ويصوم يوما ويفطر يوما. قال علي وهو قول عائشة ما ألقى الصخر لي إلا نائما. وبالسند المتصل منا إلى الإمام البخاري رحمه الله تعالى متعنا الله بعلومه وقيوده وبركاته آمين. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار عن عمرو بن أوس الثقفي أنه سمع عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الصيام إلى الله صيام داود وكان يصوم يوما ويفطر يوما وأحب الصلاة إلى الله صلاة داود وكان ينام نصف الليل ويقوم ثلثه وينام سدسه. باب واذكر عبدنا داود والأيد إنه أواب إلى وفصل الكتاب. قال مجاهد الفهم في القضاء ولا تشرك ولا تسرف واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له 99 نعجة يقال للمرأة نعجة ويقال لها أيضا شاط ولي نعجة واحدة فقالت كلها مثل وكف لها زكريا ضمها وعزني غلبني صار أعز مني أعزلته جعلته عزيزا في الخطاب. يقال المحاضرة لقد ظلمك بسؤال نعجتك لأني عاجز وإن كثير من الخلطاء الشركاء فتناه. قال ابن عباس اختبرناه. وقرأ عمر فتناه بتشديد السيف فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سهل بن يوسف قال سمعت العظام بن حسن وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا سهل بن يوسف قال سمعت العظام بن حوشب عن مجاهد قال قلت لابن عباس نسجد في صاد فقرأ ومن ذرية داود وسليمان حتى أتاك بهداه مقتدي. فقال ابن عباس رضي الله عنه نبيكم صلى الله عليه وسلم ممن أمر أن يقتدي بهم. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهيب قال أخبرنا أيوب عن كرمة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال ليس الصاد من عزائم السجود ورأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسجد فيها. باب قول الله عز وجل ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب الراجع المنيب. وقوله وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. وقوله فاتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. وقوله ولسليمان الريح غدوها الشهر ورواحها الشهر وأصلنا له أذبنا له عين القطر الحديد. ومن الجن من يعمل بين يديك بإذن ربك ومن يزق منهم عن أمرنا نذيقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب. قال مجاهد بنيان ما دون القصور وتماثيل وجفان كالجواب كحياد الإبل. وقال ابن عباس كالجوبة من الأرض وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عباده الشكور إلا دابة الأرض تأكل من سأته عصاه فلما خر إلى في العذاب المهين حب الخير عن ذكر ربي من ذكر ربي فتصق مسحا يمسح أعراق الخير وعراقيبها الأصفاد البساق. وقال مجاهد الصافنات صفر الفرس رفع إحدى رجليه حتى تكون على فرس الحافظ الجياد الصراع جسدا شيطانا رفاعا طيبة حيث أصاب حيث شاء فمن أعطي بغير حساب بغير حرج. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة محمد بن زياد عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن عيسى من الجن تخلق البارحة ليقطع عليه صلاتي فأمكنني الله منهم فأخذته فأردت أن أبيته على سارية من سوار المسجد حتى تنظروا إليه كلكم. فذكرت دعوة أخي سليمان رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. فرددته قاسيا عفريت متمرد من إنس أو جان مثل زبنيته جماعة زبانية. وبه قال حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا المغيرة بن عبد الرحمن بسناد الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سليمان بن داود لا توفن الليلة 73 امرأة تحمل كل امرأة فارسا يجاهد في سبيل الله. فقال صاحبه إن شاء الله ولم يقل فلم تحمل شيء إلا واحد ساقط أحد الشيخين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لو قالها لجاهد في سبيل الله. قال شعيب وابن بسناد الصحيح ووافق. وبه قال حدثنا عمر بن حفص वहाँ पकड़े ने कितने जगह निकाली है और इस पर मौजूद साहब मरूम ने इसका ये कहा कि ये हदीस सही है। वैसे ये कहा कि इसके अल्फाज पुकार कर ये कह रहे हैं कि ये रूप में नहीं बना ये जो आपका जुम्मन जो है अब सारे पुकार कर कहते रहे 14 साल तक उन्होंने सुना किसी ने नहीं। तो वो वजह उन्होंने जो बयान किया कि हिसाब अगर लगाया जाए बल तो ये कहते हैं कि औरतों के बीवियों के तादाद में रिवायतों में फर्क है, कहीं 70 हैं, कहीं 90 हैं, कहीं 60 हैं, कहीं 100 हैं। दूसरे कि अगर सबसे कम अगर दे दिया जाए 60 तो उन्होंने पूरा हिसाब किताब लगाया है कि अगर एक रात में जो लक्ष्मी शरीफ रात होती है उसमें अगर
13 घंटे की भी रात हो तो उसमें 7 औरतों के पास जाना कैसे मुमकिन है? ज़्यादा मुमकिन नहीं है, तो ये आखिरी के खिलाफ है। हालांकि अगर इस तरीके से हिसाब लगाने बैठ जाए तो भी हदीस गुजरी है कि दाऊद अलैहिस्सलाम जो थे वो अभी उनके का थोड़े पर दीन डाली जा रही होती थी, देश में पूरी के दौरान पढ़ लिया करते थे। तो अगर इस तरह हिसाब लगाने बैठ जाए तो किसी कोई मौजूदा साबित हो सकता है, न कोई करामत साबित हो सकती है। मैं इस बिना पर हदीस को रद्द कर देने से कोई माना नहीं। चलिए। وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال اخبرنا ابي قال حدثنا الاعمش قال اخبرنا ابراهيم التيمي عن ابيه عن ابي ذر قال قلت يا رسول الله اي مسجد وسع ابنا؟ قال المسجد الحرام. قلت ثم اي؟ قال المسجد الاقصى. قلت كم كان بينهما؟ قال 40. ثم حيثما ادركتك الصلاه فصلي والارض لك مسجد. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال اخبرنا ابو الزناد بن عبد الرحمن قال حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول مثلي ومثل الناس كمثل رجل يستوقد نارا فجعل الفراش وهذه الدواب تقع في النار. قال وكانت امراتان معهما ابناهما جاذب فذهب بابن احداهما فقالت صاحبتها انما ذهب بابنك، وقالت الاخرى انما ذهب بابنك فتحاكمت بابنك إنما ذهب بابنك، وقالت الأخرى إنما ذهب بابنك فتحاكمتا إلى داود فقضى به بالكبرى. فخرجتا على سليمان بن داود فأخبرتاه فقال ائتوني بسكين أشقه بينهما. فقالت الصغرى لا تفعل يرحمك الله وهو ابنها، فقضى به للصغرى. قال أبو هريرة رضي الله عنه والله إن سمعت بالسكين إلا يومئذ وما كنا نقول إلا المدية. باب قول الله عز وجل. अरे सब जो कुछ है वैसे पढ़ते आए। हज़रत सलमान दाऊद अलैहिस्सलाम ने फैसला कर दिया था बड़ी औरत के लिए, ये बेटा उसका है। इस समय सलमान के बाद से गुजरे, सलमान ने फरमाया कि इसको अशुभ हो गया ला मैं इसको दो टुकड़े करके तकलीफ कर देता हूँ। तो छोटी जब वो जब पुकार उसकी मिला तो फर्ज हम सलवार को फिर उसी का है ऐसा ना करो बस मोटा टुकड़ा से और बुराया कहते हैं तो मैंने 16 तरफ उसी सुना। इससे पहले हम लोग उसको मुझे कहा जी। باب قول الله عز وجل ولقد آتينا لقمان الحكمة إلى قوله عظيم يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل إلى فقود تصاعد الإعراض بالوجه. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أيما لم يلبس إيمانه بظلم فنزلت لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرنا عيسى قال أخبرنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم شق ذلك على المسلمين فقالوا يا رسول الله فأيها لا يظلم نفسه؟ فقال ليس ذلك إنما هو الشرك. ألم تسمعوا ما قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. باب قول الله واضرب لكم مثلا أصحاب القرية إذ جاءهم المرسلون قال مجاهد فعززنا شددنا وقال ابن عباس طائركم وصائبكم. باب قوله ذكر رحمة ربك عبده زكريا إلى قوله لم نجعل له من قبل سميا. قال ابن عباس مثلا يقال راضيا مرضيا عتيا عصيا عتايات. قال ربي أن لا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقلا وقد بلغت من الكبر عتيا إلى قوله 3 ليال سريا يقال صحيحا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليك من سبحوا بكرة وعشيا فأوحى فأشار يا يحيى خذ الرجال بقوة لا يوم يبعث حيا خفيا لطيفا عاقلا الذكر والأنثى سواء. وبه قال حدثنا هدبة بن خالد قال حدثنا همام بن يحيى عن قتادة عن أنس بن مالك عن مالك بن صعصعة أن نبي الله صلى الله عليه وسلم حدثهم عن ليلة أوتي به ثم صعد حتى أتى السماء الثانية فاستفتح قيل من هذا؟ قال جبريل. قيل ومن معه؟ قال محمد. قيل وقد أرسل إليه؟ قال نعم. فلما خلصت فإذا يحيى وعيسى وهما ابن خالد قال هذا يحيى وعيسى فسلم عليهما فسلمت فرد ثم قال مرحبا بالأخ الصالح والنبي الصالح. باب قوله واذكر في الكتاب مريم إذا انتبذت من أهلها وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة وقوله إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين إلى قوله بغير حساب. وقال ابن عباس وآل عمران المؤمنون من آل إبراهيم وآل ياسين وآل محمد يقول إن أولى الناس بإبراهيم الذين اتبعوه وهم المؤمنون. ويقال آل يعقوب أهل يعقوب إذا صغروا آل ردوه للأصل قالوا أهيل. وبه قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب قال أبو هريرة رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من بني آدم مولود إلا يمسه الشيطان حين يولد فيستحل فارغا من مس الشيطان غير مريم وابنها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه وإني أعيذك بك وذريتك من الشيطان الرجيم.
باب وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك إلى قوله أيهم يكفل مريم يقال يكفل يضم كفلها ضمها مخففة ليس من كفالة الديون والشر فيها. وبه قال حدثنا أحمد بن أبي رجاء قال حدثنا النضر عن هشام قال أخبرني أبي قال سمعت عبد الله بن جعفر قال سمعت علي يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول خير نسائها مريم بنت عمران وخير نسائها خديجة. باب قوله جل جلاله وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم إلى قوله كن فيكون يبشرك ويبشرك واحد وجيها شريفا. وقال إبراهيم والمسيح والصديق. وقال مجاهد الكاهن والحليم والأسمق من يبشر بالنهار ولا يبشر بالليل. وقال غيره من يولد أعمى. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت مرة الحمداني يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم فضل عائشة قال النساء كفضل الصريد على سائر الطعام كمل من الرجال كثير ولم يدخل من النساء إلا مريم بنت عمران وآسية امرأة فرعون. وقال ابن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نساء قريش خير نساء فكرنا الإبل أحناف على فكر وأرعاه على زوج في ذات يده. يقول أبو هريرة رضي الله عنه ولا ذكر ذلك ولم تركب مريم بنت عمران بعيدا قط بتابعه ابن أخي الزهري وإسحاق الكلبي عن الزهري. نے فرمایا تھا کہ قریش کی عورتیں جو ہیں بہترین وہ عورتیں ہیں جو کہ اونٹوں پر سوار احنام والا بجلی بہت زیادہ سفر کرنے والی ہوتی ہے بچے پر وہ ارحام والا دوسروں کی ذاتی ہوتی ہے اور زیادہ نگرانی کرنے والی ہوتی ہیں شوہر سے مال جو جہاز میں ہوتا ہے. تو اس سے ظاہر ہوا کہ حضرت قریش کی عورتوں کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مریم پر بھی فوقیت دیتی سمجھے نا. تو قرآن سے جواب دیا کہ لم ترکب مریم عمران ظاہرا قط. حضرت مریم بنت عمران کبھی بھی اونٹ پر سوار نہیں ہوئی. آپ نے جو فرمایا تھا وہ فرمایا نساء قریش خیر النساء بچے بدل ابل جو عورتیں اونٹ پر سوار ہوتی ہیں ان میں سب سے بہتر عورتیں جو ہیں وہ قریش کی ہیں. تو مریم کبھی سواری نہیں ہوئی لہٰذا وہ اس میں داخل ہے. جی باب قوله يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم لا وكيلا. قال أبو عبيدة كلمته كن فكان وقال غيره وروح منه أحياه فجعله روحا ولا تقولوا صلاة. وبه قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرني الوليد بن الأوزاعي قال حدثني عمير بن هاني قال حدثني جندة بن أبي أمية عن عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه والجنة حق والنار حق أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. قال الوليد فحدثني ابن جابر عن عمير عن جنادة وزاد من أبواب الجنة الثمانية أيها شاء. باب قول الله عز وجل واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها اعتزلت نبذناه ألقيناه شرقيا مما يلي الشرق فأجاها أفعل من جئت ويقال ألجاها إذ طرها تساقط تسقط الطفيل قاسيا فريا عظيما. قال ابن عباس النسيين لم أكن شيئا. وقال غيره النسي الفقير. وقال أبو وائل علمت مريم أن التقية ذو نخية حين قالت إن كنت تقيا. وقال بقي عن إسرائيل لإسحاق عن البراء سريا نهر صغير بالسريانية. وبه قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا جرير بن حازم عن محمد بن إسرائيل عن محمد بن سيرين عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لم يتكلم في المهد إلا صلاة عيسى. وكان في بني إسرائيل رجل يقال له جريج يصلي جاءته أمه فدعته فقال أجيبها أو أصلي فقال اللهم لا تمت حتى تريه وجوه الممسات. وكان جريج في صومعة فتعرضت له امرأة فكلمته فأبى فأتت راعيا ما استأمكنته من نفسها فولدت غلام فقيل لها ممن فقالت من جريج فأتوه فكسروا صومعته وأنزلوه وصبوه فتوضأ وصلى ثم الغلام فقال من أبوك يا غلام فقال الراعي قال نبني صومعتك من ذهب قال لا إلا من طين. وكانت فرمایا تین ہیں بچے جو ہے بچپن میں قبولیت کے وقت میں بات کی سارے انسان دوسرے جنید کا واقعہ پہلے گزر چکا ہے. تیسرا واقعہ یہاں پر حدیث میں بیان فرمایا اور کہاں سے قرآن بنی اسرائیل ایک عورت تھی بنی اسرائیل تھی وہ اپنے بیٹے کو دودھ پلا رہی تھی. تو مرغت یہاں رجل واجد ذو اشارہ تو اس کے بعد سے ایک ایسا گزرا جو سوار تھا اور بڑے طور والا تھا. اشارہ یعنی کثیر ترجمہ جو آج کل طور کہتے ہیں یعنی بڑی شان و شوکت اور خوبصورت لباس پہنے ہوئے اور بڑے شان کے ساتھ شان والا. اشارہ سے کہتے ہیں حسن الحیا حیات کا جو اچھی حیات والا گزرا. تو قالت تو اس عورت نے کہا اللہم اجعل ابنی مثلہ یا اللہ میرا بیٹا بھی ایسے ہی ہو جائے جیسے یہ بڑا شاندار آدمی ہے جو سوال جا رہا ہے بڑا خوبصورت بھی ہے شان شوکت بھی رکھتا ہے. پر ترکہ سریا
تو بچے نے اس عورت کی سجی کو چھوڑ دیا فاقبل علی الراکب، اور اس سوار کی طرف متوجہ ہوا فقال اللہم لا تجعلنی مثلہ، بول پڑا، کہنے لگا کہ یا اللہ مجھے جیسا نہ بنائیے. ثم اقبل علی سبیہا، یہ مکتوب، اس کے بعد پھر اپنا کام شروع کر دیا. قال ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کأنی انظر الی النبی صلی اللہ علیہ وسلم یمس اصبعہ، اور کہتے ہیں حضور نے جب یہ بات فرمائی تو آپ نے بھی اپنی انگلی چوسی سے وہ چوسنا شروع کر دیا. تو حضرت بڑا کہتے ہیں ایسا لگتا ہے کہ میں اب دیکھ رہا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ اپنی انگلی کو چوس رہے ہیں. ثم مر بأمۃ، پھر گزرا گیا ایک باندی کو لے کر، یعنی ایک باندی وہاں سے گزری، سمجھے نا. تو باندی جو تھی وہ بیچاری باندی تھی، کنیز تھی، معمولی حیثیت کی تھی. فقالت، اس ماں نے کہا اللہم لا تجعل ابنی مثل ہذہ، یا اللہ مجھے میرے بچے کو ایسا نہ بنائیے گا جو بہت بری حالت میں ہے یہ باندی. فترک سریہا، پھر بچے نے سچ چھوڑ دی. فقال اللہم اجعلنی مثلہ، یا اللہ مجھے جیسا ہی بنا دے. فقالت لما ذلک، تو اس عورت نے ماں نے پوچھا کہ آخر کیوں ایسی بات کہتے ہو. فقال الراکب جبار من الجبابرہ، کہ جو یہ سوار گزرا تھا جس کو تم کہہ رہی تھی کہ میرا بیٹا ایسا ہو جائے، وہ تو ایک بڑا جبار ہے جبابرہ میں. وہاں بھی اماں، اور یہ بیچاری جو باندھی ہے یقولون ترکت زنیت ولم تفعل، یہ بیچاری مسکین ہے، اس کو لوگ تہمت لگاتے ہیں کہ چوری کی، تو نے زنا کیا، حالانکہ اس سے بیچاری نے کچھ بھی نہیں کیا. تو یہ بے گناہ ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ میں بھی ایسا ہی بے گناہ بنوں. جی. وبه قال حدثنا ابراهيم بن موسى قال اخبرنا هشام عن معمر قال وحدثني محمود قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري قال اخبرني سعيد بن المسيب عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم ليله اسري به لقيت موسى قال فنعته فاذا رجل حسبته قال مضطرب رجل الراس كانه من رجال شنوه قال ولقيت عيسى فنعته النبي صلى الله عليه وسلم فقال ربعه احمر كانما خرج من ديمات يعني الحمام ورايت ابراهيم وعلى اسمه ولده به قال اوتيت بناءين احدهما لبن والاخر فيه خمر فقيل لي خذ ايهما شئت فاخذت اللبن فشربته فقيل لي هديت الفطره وصبت الفطره اما انك لو اخذت الخمر غوت امتك. وبه قال حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا اسرائيل قال اخبرنا عثمان بن المغيرة عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم رايت عيسى وموسى وابراهيم فاما عيسى فاحمر جعد عريض صدره واما موسى فادم جسيم صلب كانه من رجال الزك. وبه قال حدثنا ابراهيم بن المنذر قال اخبرنا ابو زمرة قال حدثنا موسى عن نافع قال قال عبد الله ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يوما بين ظهراني الناس المسيح الدجال فقال ان الله ليس باعور الا ان المسيح الدجال اعور العين اليمنى كان عينه عنبة طافية ورانيا الليلة عند الكعبة في المنام فاذا رجل ادم كاحسن ما ترى من قدم الرجال تضرب لمته بين منكبيه رجل الشعر يقطر رأسه معا واضعا يديه على منكبي رجلين وهو يطوف بالبيت فقلت من هذا فقالوا هذا المسيح ابن مريم ثم رأيت رجلا وراءه جاعدا قطيط الآخر عين اليمنى كأشبه ما رأيت في ابن قطيط قطن واضعا يديه على منكبي رجل يطوف بالبيت فقلت من هذا فقالوا هذا المسيح الدجال تابعه عبد الله النافع. وبه قال حدثنا احمد بن محمد المكي قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثني الزهري عن سالم عن ابيه قال لا والله ما قال النبي صلى الله عليه وسلم لعيسى احمر ولكن قال بينما انا النائم الاطوف بالكعبة فاذا رجل ادم سمت الشعر يهادى بين الرجلين ينطف راسه مان او يرهق راسه مان فقلت من هذا قال ابن مريم فذهبت التفت فاذا رجل احمر جسيم جعد الراس اعور عن اليمنى كان عينه عنبة طافية فقلت من هذا قالوا هذا الدجال واقرب الناس به شبها ابن قتل قال الزهري رجل من قطاعة هلك في الجاهلية. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب بن الزهري قال اخبرنا ابو سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول انا اولى الناس بابن مريم والانبياء اولاد علات ليس بيني وبينه نبي. وبه قال حدثنا محمد بن سنان قال حدثنا قليح بن سليمان قال حدثنا هلال بن علي عن عبد الرحمن بن ابي عمرة عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اولى الناس بعيسى بن مريم في الدنيا والاخرة الانبياء اخوة لعلات امهات شتى ودين واحد. قال ابراهيم بن طهمان عن موسى بن عقبة عن صفوان بن سليم عن عطاء بن يسار عن ابي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن اهمام عن ابي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال راى عيسى رجلا يسرق فقال له اسرقت قال كلا والذي لا اله الا هو فقال عيسى امنت بالله وكذبت عيني. وبه قال عیسیٰ علیہ السلام نے سب کو دیکھا تو چوری کرنا ہے، چوری کرتے ہوئے آنکھ سے دیکھا تو انہوں نے اس سے پوچھا کیا تم نے چوری کی؟ قال کرنا ولم لا اله،
से टूटा कदम खाली तो मैंने पकाला ऐसा तो फरमाया तो मुसलमान लाया लाकर अपनी आंखों को झुका दिया। जब अल्लाह से कसम खाकर कह रहा है तो फिर खामखा उसकी तस्वीर करना पसंद नहीं फरमाया। बात मेरी आंखों को मैं झुकाता हूँ, आंखों को झुकाने में तो माना जाए तो तबील कर सकता हूँ तो मैं शायद उसी का माल होगा, उसी का हक होगा कि उसने ले लिया, लेकिन उसको झूठा करार देने से पड़ेगा। وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثنا سفيان قال سمعت الزهري يقول اخبرني عبيد الله بن عبد الله عن ابن عباس سمع عمر رضي الله عنه يقول على المنبر سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تطروني كما اطرت النصارى عيسى ابن مريم فانما انا عبده ولكن قولوا عبد الله ورسوله. وبه قال حدثنا محمد بن مقاتل قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا صالح بن حي ان رجلا من اهل خراسان قال للشعبي فقال الشعبي اخبرني ابو برده عن ابي موسى الاشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا ادب الرجل امته فاحسن تاديبها وعلمها فاحسن تعليمها ثم اعتقها فتزوجها كان له اجران واذا امن بعيسى ثم امن به فله اجران والعبد اذا اتقى ربه واطاع مواليه فله اجران. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال اخبرنا سفيان عن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن قال حدثنا سفيان عن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحشرون حفاة عراة غرلا ثم قرأ كما بدأنا ولخلق نعيده ووعدا علينا إنا كنا فاعلين. فأول من يفتى إبراهيم ثم يوقظ برجال من أصحابه ذات اليمين وذات الشمال فأقول أصحابي فيقال أنهم لم يزالوا متفقين على عقابهم منذ فارقتهم فأقول كما قال العبد الصالح وعيسى بن مريم وكنت عليه شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ذكر عن أبي عبد الله عن أبي قبيصة قال هم المرتدون الذين ارتدوا على عهد أبي بكر فقاتلهم أبو بكر. باب نزول عيسى بن مريم صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا إسحاق قال أخبرني يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب أن سعيد بن المسيب سمع أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليمسكن أن ينزل فيكم ابن مريم حكما عادلا فيكسر الصليب ويقتل الخنزير ويضع الحرب ويأتيه المال حتى لا يقبل أحد حتى تكون السجدة الواحدة خير من الدنيا وما فيها. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه واقرأوا إن شئتم وإن من أهل الكتاب لا من النبي قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. وبه قال حدثنا ابن بكير قال حدثنا الليث عن يونس عن ابن شهاب النافع مولى أبي قتادة الأنصاري أن أبا هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وإمامكم منكم فبعوه قيل والأوزاعي. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما ذكر عن بني إسرائيل بالسند المتصل من آل الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى متعنا الله بعلومه وقيوده وبركاته آمين. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عبارة قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن نبي بن حداش قال قال عقبة بن عمرو حذيفة لا تحدثنا ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إني سمعت من يقول إنما الدجال إذا خرج ماء نارا فأما الذي يرى الناس أنها النار فماء بارد وأما الذي يرى الناس أنه ماء بارد فنار تحرق فمن أدرك ذلك منكم فليقاتل الذي يرى أنها نار فإنه بارد. قال حذيفة سمعت يقول إن رجلا كان في من كان قبلكم أصاب الملك ليصبح روحه فقيل له هل منك من خير قال ما أرى قيل له انظر قال ما أرى شيء غير أني كنت بايع الناس في الدنيا فوجادهم فانظر الموسر وتجاوز عن الموسر أدخل الله الجنة. قال وسمعت يقول إن رجلا حضره الموت فلما يئس من الحياة أوصى لكم إذا نمت فاجمعوا لي حدبا كثيرا ووقدوا فيه نارا حتى إذا آكل اللحم وخلت إلى عزمي فامتحشت فخذوها فادخلوها ثم انظروا يوما أن تضرب في اليم فقالوا فجمع الله تعالى فقال له لما فعلت ذلك قال من خشيتك فغفر الله له. قال عقبة بن عمرو ما سمعته يقول ذلك وكان نباشا. ये हदीस बार बार आई है बुखारी में, यहाँ शायद पहली बार आई है कि फरमाया कि रजुलन हज़रहुल मौत, एक शख्स को मौत आ गई, मौत का वक्त आया, फिल्म ईसा में हयात जब वो जिंदगी से मायूस हो गया तो औसा आया अपने घर वालों को फिर वसीयत क्या की कि इज़ा आना मिट्टू जब मैं मर जाऊँ फजमाउली हक़बन कसीरा तो बहुत सारी लकड़ियाँ जमा करना वह खुजू की नारन आग जलाना हत्ता आकलत लाहमी मतलब मुझे उसमें डाल देना मेरी लाश को आग में, यहाँ तक कि जब वो आग मेरे गोश्त को खा ले तो खलखत लाहमी और पहुँच जाए मेरी हड्डियों तक, गोश्त को खा के हड्डियों तक पहुँच जाए हम तो हिस्सू और मैं जल झुलस जाऊँ, उन प्रशंसा समान झुलस जाना पखुजूहा तो अब उसको मेरे जिस्म से जो भी बाकी मांदा हिस्सा हो जला बुना उसको पकड़ लेना, खनुहा उसको पीसना, समझा, पीस कर बिल्कुल उसका बुरादा बना लेना,
نا سمن گرو یومن راحن، پھر انتظار کرنا ہے ایسے دن کا جس میں خوب تیز ہوا چل رہی ہو. یومن راح ایسے دن کو کہتے ہیں جس میں تیز ہوا چل رہی ہو. فغروہ فی الجم، پھر وہ جو پرانا تمہارے پاس رہ جائے گا راہ، اس کو اڑا دینا سمندر میں. سمجھے بھائی؟ اور دوسری روایت میں آتا ہے کہ یہ بھی کہا اس نے کیوں، اس واسطے کہ اگر اللہ تعالیٰ کہ میں کہیں ہاتھ آ گیا تو مجھے چھوڑے گا نہیں. ساری زندگی میں نے کوئی عمل اچھا نہیں کیا، تب گناہی کرتا رہا ہوں، اللہ نے آپ سے اگر ہاتھ آ گیا تو چھوڑے گا، لہٰذا یہ کریں. فعالی انہوں نے ایسا ہی کیا. فجمع اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو جمع کر دیا اس کے سارے ذرات کو. فقال ما فعلت ذلك، کیوں کیا تم نے؟ قال من خشیتی، تو اس نے کہا میں آپ سے ڈر سے تھی. فغفر اللہ، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دیا. اور آگے کہتے ہیں کہ ابن عمرو کہتے ہیں میں نے سنا کہتے ہوئے کہ وہ کانا نبات ہے، کفن چور تھا وہ، تو اس کو بھی اللہ نے اس طرح معاف فرما دیا اس کی ڈر کی وجہ سے. تو حضرت عمر بآسانی رضی اللہ فرماتے ہیں کہ اگر ظاہر نظر سے دیکھا جائے تو اس کا یہ قول بھی اور یہ فعل بھی کفر تھا. تو اگر اللہ میاں کے ہاتھ آ گیا تو چھوڑے گا نہیں. تو میں یعنی کہ کام ایسا اس لیے کر رہا ہوں تاکہ میرا ذرات اس سے ہو جائیں کہ اللہ میاں مجھے پکڑ ہی نہ سکے. سمجھے نا؟ تو اللہ تعالیٰ کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ پکڑ نہیں سکیں گے یہ تو کفر ہے. لیکن اسی لیے حضرت عمر فرماتے ہیں کہ ہم جو کسی کے اوپر کفر سے کا حکم لگاتے ہیں تو وہ محض ظاہر کے اعتبار سے لگاتے ہیں. باطن میں اس کا معاملہ لگانے کے ساتھ کیا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا کیا انجام کریں گے اس کے بارے میں ہم کچھ نہیں کہنا. سمجھے نا؟ یہ وجہ ہے کہ آخری جگہ وہ آتا ہے نا کہ جب آخر وقت آئے گا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جائے گا کہ جس کے دل میں رائی برابر ایمان ہو اس کو نکال لو جانا، تو حضور نکال جائیں گے. پھر فرشتوں سے کہا جائے گا کہ تم جاؤ، جس کے معنی ہے کہ جس کے ایمان کا رائے برابر ایمان کا اندازہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں ہو سکا تو فرشتوں کو کہا جائے گا تم لے جاؤ. وہ لے آئیں گے، پھر باری تعالیٰ خود مٹھیاں بھریں گے. سمجھے نا؟ تو اللہ نے جو مٹھی بھر رہے ہیں اس کے ایمان کا پتہ نہ کسی عام آدمی کو چلا، نہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اندازہ ہوا، نہ فرشتوں کا اندازہ ہوا، اللہ تعالیٰ کا. تو اس واسطے کسی کے اوپر جہنمی ہونے کا، دوزخی ہونے کا حکم کبھی نہیں لگانا چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتے ہیں کہ اس کا کیا معاملہ ہے اس کے ساتھ. ہاں ہم بے شک ظاہر کے الفاظ سے مکلف ہیں، لہٰذا ظاہر کے احکام پر عمل کرتے ہوئے فتویٰ دے دیتے ہیں، لیکن معاملہ اللہ تعالیٰ ہی کے ساتھ. اور اس سے یہ بات معلوم ہوئی کہ بعض اوقات اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کی خالص نیت کی بنیاد پر بھی اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیتے ہیں. یہ قانون نہیں ہے کہ کل کو کوئی دوسرا کہنے لگے کہ میرے ساتھ کیا کرو، قانون نہیں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت کسی قانون کی پابندی. جی وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال اخبرنا عبد الله قال اخبرني مامر بن يونس عن الزهري قال اخبرني عباد الله بن عبد الله ان ابن عباس وعائشة رضي الله تعالى عنهم قال لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم تفق يدعو خميسة له على وجهه فإذا اغتم كشف عن وجهه فقال وهو كذلك لعنة الله لليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد يحذر ما صنعوا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فرات القزاز قال سمعت أبا حازم قال قالت أبا هريرة رضي الله تعالى عنه عنهم 5 سنين فسمعته يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء وكلما هلك نبي خلفه نبي فإنه لا نبي بعده وسيكون خلفاء فيكثرون. قالوا فما تذكرنا يا رسول الله؟ قال خذوا ببيعة الأول فليعطوكم حقهم فإن الله سائلكم عما اشتراهم. وبه قال حدثنا سعيد بن ابي مريم قال حدثنا ابو غسان قال حدثني زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار ان النبي سعيد رضي الله تعالى عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر جبل لسلكتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم فمن؟
وبه قال حدثنا عمران بن الميسرة قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا خالد بن النبي خلافة انس رضي الله تعالى عنه قال ذكر النار والناقوس فذكر اليهود والنصارى فمن بدار من يشفى الاذان ويوتر الاقامه. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الاعمش ان بالزهار متروك لنا عائشة رضي الله تعالى عنها عنهم كانت تكره جريته في خاطرته وتقول ان اليهود تقالوا تابعوا شعبة للأعمش. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ليس عن نافع بن عمرو عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انما اجلكم في اجل من خلا من الامم ما بين صلاة العصر الى مغرب الشمس وانما مثلكم مثل اليهود والنصارى كرجل استعمل عمارا فقال من يعمل الى نصف النار على قيراط فعملت اليهود الى نصف النار على قيراط ثم قال من يعمل لي من نصف النار الى صلاة العصر على قيراط فعملت النصارى من نصف النار الى صلاة العصر على قيراط ثم قال من يعمل لي من صلاة العصر الى مغرب الشمس على قيراطين قال الا انتم الذين تعملون من صلاة العصر الى مغرب الشمس على قيراطين فلا لكم الاجر مرتين فغضب اليهود والنصارى فقال نحن اكثر عملا ما قل وفعل. قال الله ولد لم تكن من حقكم شيئا قالوا لا قال فانه فضل يؤتيه من شئت. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن طاووس بن عباس رضي الله تعالى عنهم قال سمعت عمر يقول قاتل الله فلانا لم يعلم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال لعن الله اليهود حرمت عليهم السحوم فجبلوا فباعوها. تابعه جابر بن ابو هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبه قال حدثنا ابو عاصم بن اسحاق بن مخلد قال اخبرنا الاوزاعي قال حدثنا حسان بن عطيه عن ابي قتاده عن عبد الله بن عمرو رضي الله تعالى عنهم ان النبي صلى الله عليه وسلم قال بلغوا عني ولو آية وحدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج فمن كذب عليه. اجازت تو دی آپ بنی اسرائیل کی روایت کا بیان کرنے کی لیکن ساتھ ہی دوسری روایت ہے کہ لا تصدقوها ولا تكذبوها نہ تصدیق کرو نہ تکذیب کرو کیونکہ کچھ پتہ نہیں جتنی حد تک ہے. جی وحدثوا عن بني اسرائيل ولا حرج فمن كذب عليه متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن صالح عن ابن شهاب قال قال ابو سلمة بن عبد الرحمن ان ابا هريرة رضي الله تعالى عنه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان اليهود والنصارى لا يسبقون فخالفوهم. وبه قال حدثنا محمد قال حدثنا حجاج قال حدثنا جرير لا يسبقون یعنی وہ اپنے بالوں کو رنگتے ہیں مہندی وغیرہ نہیں لگاتے تو ویسے بال جب ہو جاتے تو تم ان کی مخالفت کرو یعنی اس پر وہ رنگ. جی قال حدثنا جرير قال حدثنا جندب بن عبد الله في هذا المسجد ما نسينا منذ حدثنا وما نخشى ان يكون جندب كذب على النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كان في من كان قبلكم رجل به جرح فجزع فقد سكينا فحز بها يده فما رقى الدم حتى مات قال الله عز وجل بادرني عبدي بنفسه فحرمت عليه الجنه. حديث عبرة وقرأ وعمال. وبه حدیث جو ہے پہلی بار آئی ہے اور ہے تو مشہور ویسے زبانوں میں لکھی ہوئی ہے لیکن پہلے بار آ رہی ہے ترجمہ کا ساتھ کرتے جاتے ہیں. قال حدثنا عمرو بن اسحاق قال حدثنا محمد بن عاصم قال حدثنا حمام قال حدثنا اسحاق بن عبد الله بن ابي طلحه قال حدثني عبد الرحمن بن ابي حمراء عن ابي هريره رضي الله عنه حدثه انه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال حدثنا محمد قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال اخبرنا حمام عن اسحاق بن عبد الله قال حدثني عبد الرحمن بن ابي حمراء عن ابي هريره رضي الله عنه حدثه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان ثلاثه في بني اسرائيل ابرص واقرع واعمى. تین آدمی سے بنی اسرائیل میں ایک ابرص تھا ایک گنجا تھا ایک اندھا تھا. بدأ اللہ عز وجل ان یبتلیہم اللہ تعالیٰ نے شروع کیا ان کو آزمانا. فبعث الیہم ملکا ایک فرشتے کو بھیجا فأتى الابرص ابرص کے پاس آیا فرشتہ فقال ای شیء احب الیک فقال کیا چیز پسند ہے تمہیں؟ قال لون حسن وجلد حسن. وہ تھا نا ابرص تو کہنے لگا اچھا عمدہ رنگ ہو اور اچھی کھال ہو. قد صغیرنی الناس لوگ مجھ سے گن کر رہے ہیں میری کھال کی خرابی کی وجہ سے. قال فمسحوا اس نے اس کے اوپر ہاتھ پھیرا فذهب فأعطي لونا حسنا وجلدا حسنا وہ مل گئی اس کو. فقال وأي المال أحب إليك کہتے کون سا مال تجھے زیادہ پسند ہے؟ فقال الإبل وقال البقر اس نے کہا اونٹ یا گائے. هو شك في ذلك یعنی راوی کو شک ہے. ان الابرص او الاقرع قال احدهما الابل وقال اخر البقر. گئے ابرص اور گنجے میں سے ایک نے اونٹ کہا تھا ایک نے گائے کہا تھا.
سمجھے نا. تو اب اس کو یاد دلا کہ جس نے گائے کہا تھا کس نے اونٹ کہا تھا. تو اور کیا نا قتل اور شراب, اس کے جواب میں اس کو ایک ایسی گائے دے دی گئی جو 10 مہینے کی گابر تھی. بقایا دوباروں کو لقب دیا, یہ بھی کہا کہ تمہاری یہ برکت ہوگی. قال وأتى الأقرع, پھر وہ فرشتہ گنجے کے پاس آیا. فقال أي شيء أحب إليك, قال شعر حسن. اس نے کہا جی اچھے سے بال ہو جائیں تو سب سے بڑی دولت بھی ہے دنیا میں. ويذهب هذا عني, اور یہ گنج مجھ سے دور ہو جائے. قد قبلني الناس. قال فمسحه, فرشتے نے اس کو بھی ہاتھ پھیرا. فذهب, اور چلا گیا. بہت ہی شعر حسن, اس کو بہترین بال مل گئے. قال فأي المال أحب إليك, قال البقر. فأعطاه بقرة حاملا. وقال الجبار كل قبيلة. وأتى الأعمى, پھر اندھے کے بعد آیا. فقال أي شيء أحب إليك, قال يرد الله إلي بصري. إلهي, اللہ بنا میری بینائی لوٹا دے. فأبصر به الناس, تاکہ لوگوں کو دیکھ سکوں. قال فمسحه, اس نے ہاتھ پھیرا. فرد الله إليه بصره, بینائی واپس آ گئی. قال فأي المال أحب إليك, قال الغنم. اس نے بکریاں پسند. فأعطاه شاة والدة, تو اس نے ایک بچہ جننے والی بکری اس کو دے دی. والد سے مراد بچے جننے والی. فأنتج هذان وولد هذا, فأنتج هذان ہونا چاہیے. فأنتج هذان وولد هذا, یعنی وہ جو اونٹ دیے تھے نا پہلے کو, ابرد کو, اور جو گائے دی تھی اقرع کو, وہ انہوں نے بچے پیدا کیے. اور یہ جو بکریاں دی تھی اس کو اندھے کو, اس کو بھی اس نے بچے ہوں گے. وکانا ہاتھا لوہار وادی میں لہٰذا وادی میں بکر اور لہٰذا وادی میں کرم, بڑھتے بڑھتے ایک وادی پوری بڑھ گئی جانوروں میں. ثم لو اتى ابرص في صورته وهيئته, اس کے بعد جب جیسے ان کو بہت سارے پیسے مل گئے تو وہ آیا اسی اپنی صورت میں اور حیات میں. سمجھے نا, جس حیات میں پہلے آیا تھا اسی میں آیا, لیکن ذرا خلیہ تھوڑا سا بدل لیا, یعنی کپڑے خراب پہن لیے جیسے ہوتے ہیں پرانے کپڑے. فقال رجل مسکین تقطعت بي الجبال في سفر, تو آگے کابل میں مسکین آدمی ہوں, مجھے پہاڑوں سے میں کٹ گیا ہوں, راستے سے کٹ گیا ہوں. فی سفر فلا بلاغ اليوم الا بالله ثم به, اب میں پہنچ نہیں سکتا اپنے گھر مگر یا تو اللہ کی مدد ہو یا پھر تمہاری. اکیلوں کو بلندی آباد اللہ رہا, میں تم سے سوال کرتا ہوں اس ذات کا حوالہ دے کر جس نے تمہیں لون حسن دیا, وہ جلد الحسن والمال, تو جس نے اس کا مال دیا. تو اب میں تم سے سوال کرتا ہوں بعیرن, ایک اونٹ کا اتبلغ علیہ کی سفر, جس کے ذریعے میں اپنے سفر میں اپنی منزل تک پہنچ جاؤں. وقال له, تو وہ کہنے لگا وہ ابرد, سن الحقوق کثیرہ. سمجھا, ارے بھائی بہت حقوق واجب والے تم میں بہت سارے ہیں, کہاں تک اس کو کیا کیا کروں. وقال له, تو فرشتے نے کہا کہانی عارفوں کا, مجھے ایسے یاد آ رہا ہے کہ تمہیں پہچانتا ہوں. الم تکن ابرص فقر یقذرک الناس فقیرت, تم ابرص سے, لوگ دقت سے تم سے, فقیر سے. فآتاک اللہ تعالی, تو اللہ تعالیٰ نے تمہیں سبھی دولتیں دی. فقال, تو کہنے لگا لقد ورثت قابرا عن قابر, یہ مال تو میں نے میراث سے پایا ہے آبا و اجداد سے. قابر عن قابر, میرے آبا و اجداد سے میراث میں چلا آ رہا ہے. فقال, تو فرشتے نے کہا ان کو تقاضبا فصیرک اللہ الی ما کنت, اگر تو جھوٹا ہے تو اللہ تعالیٰ تو ویسے ہی بنا دے جیسا تو تھا. وقتل اقرع فی صورت الواجہ, گنجے کے پاس بھی آیا. فقال له مثل ما قال, وہی بات اس نے کہی. لہذا ورد علیہ مثل ما رد علیہ, اس نے بھی وہی جواب دیا جو ابرد نے جواب دیا تھا. فقال ان كنت كاذبا فسيرك الله الى ما كنت. واتى الاعمى في صورته, پھر اندھے کے پاس آیا. فقال رجل مسكين وابن السبيل وتقطعت بالجبال بالجبل فلا, وتقطع الجبال مستقل حبال ہے, دونوں جگہ. تقطعت بالحبال, رسیاں مجھ سے کٹ گئی ہیں, یعنی رشتے کٹ گئے ہیں, وہ راستے کٹ گئے ہیں, یعنی کوئی راستہ میرے پاس جانے کا نہیں رہا. فلا بلاغ اليوم الا بالله ثم بك اتيت بالذي اتى عليك بصرك شاة اتبلغ بها في صبري. وقال, تو اس کے جواب میں اس نے کہا اندھے نے کہ قد كنت اعمى فرد الله بصري,
मैं तो नाबीना था, अल्लाह ने मुझे बीनाई वापस दी। तो फकीर था, बागरानी अल्लाह, मुझे अल्लाह ने गनी बना दिया। फकुज मांगी था, तो जो चाहे तुम्हारा ले जाओ, सब अल्लाह की अता है मेरे पास, जो चाहो ले जाओ। तो वल्लाहि ला अहमदु का यौम लिखैन अखज़तहु लिल्लाह, समझे ना। तो कहता है कि असल में मुराद यह है कि मैं तेरी तारीफ नहीं करूंगा आज किसी ऐसी चीज की वजह से जो तुमने छोड़ दी हो अल्लाह के लिए लेने से। असल में ये एक बात मुख्य में अखज़ता हुए, बाद में तरकता हूँ, समझे ना। मकसूद यह है कि अगर तुम कोई चीज मुझे अल्लाह के लिए लेने से छोड़ जाओगे मेरे पास, तो मैं उस पर तुम्हारी तारीफ नहीं करूंगा, मैं जो ले जाओगे उस पर तारीफ करूंगा। बकाल हमसे तुम्हारा, तो फरिश्ता ने कहा कि नहीं, बस अब रखो अपने पास, कोई न पुलिस हो, तुम्हारी आजमाइश हुई थी, बकद रूरी अल्लाह तुझे डाला है जी। باب قول الله عز وجل أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم الكتاب المرقوم مكتوب من الرقم ربطنا على قلوبهم ألهمناهم صبرا لولا أن ربطنا على قلبها شبطا إفراطنا الوصيد والفنا وجمعه وصائد ووسط ويقال الوصيد والباب الموسد والمطبقة عطت الباب وأوسد بأسناهم أحييناهم أكثر ريها فضرب الله على آذانهم فناموا رجما بالغيب لم يستبن وقال مجاهد تقردهم تتركهم. باب حديث الغار. وبه قال حدثنا اسماعيل بن خليل قال حدثنا علي بن مسلم عن عبد الله بن عمر ان اتنا ابن عمر رضي الله تعالى عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بينما ثلاثة نفر ممن كان قبلكم يمشون إذا أصابكم مطر فأبوا إلى غار فانطبق عليهم فقال بعضهم لبعض إنكم والله يا هؤلاء لا ينجيكم إلا صدق فليدعو كل رجل منكم بما يعلم أنه قد صدق فيه. فقال واحد منكم اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي يسير من أن يرى فرس من أرض فذهب وترك وإني كنت أمرت إلى ذلك الفرس فزرعته فصار من أمره أن اشتريت منه بقرا وأنه أتاني يطلب وزره فقلت له مثل تلك البقر فسقان فقال لي إنما لي عندك فرس من أرض فقلت له مثل تلك البقر فإنها من ذلك الفرس فساقا فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك وفرج عنا فانتقد له مستغفرا. فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أنه كان لي بغان شيخان كبيران وكنت آتيهما كل ليلة بلبن غنم فافتاكانهما ليلة فجئت وقد ركض أمالي وعيالي يتباهون من الجوع وكنت لا أسقيهم حتى يشربا فكرهت أن أوقظهما وكرهت أن أدعهما ويستكنا لكربتهما فلم أنتظر حتى طلع الفجر فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك ففرج عنا فانساقتهم الصخرة حتى نظروا إلى السماء. فقال الآخر اللهم إن كنت تعلم أنه كانت لي بنت عم من أحب الناس إلي وكان فإني راودتها عن نفسها غابت إلا أن آتيها ب100 دينار فتركتها حتى قدرت فأتيتها بها فدفعتها إليها فأنكرتني من نفسها فلما قعدت بين رجليها قالت اتق الله ولا تفز الخاتم إلا بحقه فقمت وتركت 100 دينار فإن كنت تعلم أني فعلت ذلك من خشيتك وفرج عنا ففرج الله عنهم فخرجوا. باب. وبه قال حدثنا ابو اليمان قال اخبرنا شعيب قال حدثنا ابو الزناد عن عبد الرحمن حدثه انه سمع ابا هريره رضي الله تعالى عنه انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بينما امراه ترضي ابنها اذ مر بها راكب وهي ترجعه فقالت اللهم لا تمتعني هذا حتى يكون مثل هذا فقال اللهم لا تجعلني مثله ثم رجع في سبيل مر بامراه تجرر بينه بها فقالت اللهم لا تجعلني ابني مثلها فقال اللهم اجعلني مثلها فقال اما الراكب فانه كافر واما المراه فانهم يقولون لها تزني وتقول حسبي الله ويقولون لها تسرق وتقول حسبي الله. وبه قال حدثنا سعيد بن سعيد قال حدثنا ابن وهب قال اخبرني جرير بن حازم عن ايوب عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بينما كلب يطيب بركية كاد يقتل كل فشيطنة بغي من بغايا بني اسرائيل فنزلت موقع فسقط فغفر لها به. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك بن شهاب بن حميد بن عبد الرحمن انه سمع معاوية بن ابي سفيان محجالا من بر فتناول قصة من شعر وكانت في يد حرسه فقال يا اهل المدينة اين علماءكم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم ينهى عن مثله ويقول انما هلكت عن مثل هذه ويقول انما هلكت بنو اسرائيل حين اتخذ هذه نساءهم. وبه बनाते ना मखलूज बालों का वो लगा लेते तो उसकी तरफ इशारा किया तो दूसरे फरमाया. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثنا ابراهيم بن سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال
انه قد كان فيما مضى قبلكم من الامم محدثون وانه ان كان في امتي هذه منهم فانه عمر بن الخطاب. جو فرمایا کہ تم کو پہلی امتوں میں وہ لوگ محدث ہوتے تھے. محدث دال کے زبر کے ساتھ یہ وہ شخص جس سے باتیں کی جاتی ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کے ذریعے ان سے باتیں کرتا ہوں. مراد سے جس کے اوپر الہام ہوتا ہے، سمجھے نا، وہ مراد. تو فرمایا اگر میری کوئی امت میں کوئی ہے ایسا تو وہ حضرت عمر ہے. اللہ تعالیٰ ان کے قلب پر الہام فرماتے ہیں. ہاں یہی وہ ہے کہ سب سے پہلے جو کم وقت بندہ آجانی جو تھا نا، سب سے پہلے اس نے محدث ہونے کا دعویٰ وہ محدث سروان سے ترقی کر کے نبی بن گیا. اور جی وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن ابي عدي عن شعبة قال حدثنا الصديق الناجي النبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه من النبي صلى الله عليه وسلم قال كان في بني اسرائيل رجل قتل 99 انسانا ثم خرج يسأل فاتى راهبا فسأله فقال له هل توبة؟ قال نعم. فقتل فجعل يسأل فقال له رجل ائت قرية كذا وكذا فادركه الموت فلا بقدره نحوها فاختفت فيه ملائكة الرحمة وملائكة العذاب. فأوحى الله إلى هذه أن تقرب أوحى إلى هذه أن تبعد وقال قيس ما بينهما فوجد إلى هذه يقرأ بشبر فغفر له. وبه قال یہ فرماتے ہیں کہ ایک شخص کا بنی اسرائیل میں جس نے نان کو قتل کر رکھتے. بعد میں کچھ خیال آیا تو راہب کے پاس گیا، جا کے پوچھا کل توبہ، کیا کوئی توبہ کراتا ہے میرے؟ وقال اللہ. اس نے کہا کہ کوئی راستہ نہیں، چلو تو کوئی جہنم نہیں ہے پکا، میرے توبہ کا کوئی راستہ نہیں. تو اس نے کہا جب 99 وہ تو کل توبہ تو ہی صحیح وقت لو، اس راہب کو مار دیا. جہاں لگتا تو پھر بعد میں لوگوں سے پوچھنے لگا کہ کوئی توبہ کا راستہ ہے؟ کالا لہو رجوع عید کی قریت تک خدا وقت. تو لوگوں سے کسی شخص نے کہا کہ بھائی فلاں بستی میں چلے جاؤ. مقصد اس کا یہ تھا کہ بعض لوگوں نے کہا شبران بابی مقصد ہے کہ چلے جاؤ فلاں بستی میں، وہاں پر متقی لوگ رہتے ہیں، ان کے صحبت میں رہو تو شاید تمہاری اصلاح ہو جائے، تو توبہ ہو جائے. بہادر کا تو چلا گیا وہ، لیکن راستے میں موت آ گئی. فنا خد نہیں ناخلا. تو جتنا اس کے وقت میں تھا نا آخر وقت تک، تو اپنے سینے کو اٹھاتا رہا، نہ ضرور تھا نا اٹھاتا رہا ناخلا اس بستی کی طرف. تو اس بستی سے جتنا قریب ہو سکوں ہو جاؤں. وقت تھا وقت کی ملائکہ کو رحمت اور ملائکہ کو عذاب. اب ملائکہ کو رحمت ملائکہ عذاب میں جھگڑا ہو گیا. ملائکہ رحمت کرنے لگے کہ جن سے توبہ کر کے نیت خالصہ کے ساتھ چلاتا لہٰذا یہ ہمارا آدمی ہے. اور عذاب سے ملائکہ کہنے لگے ساری زندگی اس کی گزری قتل قتال کے اندر اور گناہوں میں، لہٰذا یہ ہمارا آدمی ہے، ہم لے کے جائیں گے اس کو. تو فاوحى الله الى هذه، تو اللہ تعالیٰ نے اس بستی زمین کی طرف وحی فرمائی، یعنی جس زمین کی طرف وہ جا رہا تھا، ان تقربی تو قریب آ جا. وأوحى إلى هذه أن تبعد، اور جس سے واپس جا رہا تھا جس شہر سے، تو اس کو وحی فرمائی کہ تو دور ہو جا. اور پھر فرمایا کہ قیسو ما بینہما، دونوں بستیوں میں دیکھو ناپو فوجد إلى هذه أقرب. تو جس طرف جا رہا تھا اس سے ایک بالغ سے زیادہ قریب تھا. فغفر له. بتائیے چلا لگے تو حقوق العباد جو ہے نا وہ بغیر صاحب حق سے معاف کیے ہوئے معاف نہیں ہوتے، بغیر توبہ سے معاف نہیں ہوتے. لیکن کسی سے سزا کیا ہے رسول محمد مولانا ثانوی اللہ نے اس بات کے اوپر کہ اگر کوئی شخص حقوق العباد اس سے طلب کیے ہوئے ہیں، بعد میں نادم ہوا، شرمندہ ہوا، توبہ کی اور اب اپنا کام شروع کر دیا، اپنے حقوق کی ادائیگی کے سلسلے میں اپنی محنت شروع کر دی، سمجھے، اور اپنے وقت میں جتنا کچھ تھا وہ کیا، اس کے بعد موت آ گئی، تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان اصحاب حقوق کو راضی فرما دیں گے اور ان کو راضی فرما کر یہ معافی ہو جائے. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابو الزناد عن الأعرج عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه انه قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح ثم اقبل على الناس فقال بينما رجل يسوق بقرة نذركبها فضربها فقالت انا لم نخلق لهذا انما خلقنا للحرث. فقال الناس سبحان الله بقرة تكلم. قال
قال فإني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر ومعهما ثمان. وبينما رجل في غنمه إذ هذا الذئب فذهب منها بشاة فطلب حتى قد استنقذها منه فقال له الذئب هذا استنقذها مني حتى كأنه استنقذها منه فقال له الذئب هذا استنقذها مني فمن لها يوم لا راعي لها غيره. فقال الناس سبحان الله ذئب يتكلم. قال إني أؤمن بهذا أنا وأبو بكر وعمر ومعهما ثمان. وبه قال حدثنا علي قال حدثنا سفيان بن عيينة عن مثل عن سعد بن إبراهيم عن النبي سلمة النبي هريرة رضي الله تعالى عنه من النبي صلى الله عليه وسلم مثله. وبه قال حدثنا إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن ما بن منبه النبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل من رجل حقارا له ایک شخص نے دوسرے زمین خریدی فوجد الرجل اشترى العقار جو مشتری تھا اس نے پایا کہ عقاری جرتن فيها ذهب زمین خریدی تھی تو اس میں ایک مٹکا نکلا سونے سے بھرا ہوا خزانہ. وقال له الذي اشترى العقار تو مشتری نے کہا اس سے بائے سے کہ خود ذهب کا ارے بھائی یہ جو میری زمین میں یہ نکل آیا مٹکا یہ سونا تم لے جاؤ. انما اشتريت الارض ولم ابتع الذهب تم تو میں زمین خریدی ہے سونا نہیں خریدا لہذا لے جاؤ. وقال الذي له الارض تو وہ جو ارض والا تھا زمیندار جسے بیچا تھا وہ کہنے لگا انما بیچوں کا نفع و معافیہ میں تو بس تم کو زمین بیچی تھی جو کچھ مٹا اس میں سب مل گیا لہذا تم ہی رکھو میں نہیں رکھتا. پر الٹا معاملہ ہو گیا کہ وہ کہہ رہا ہے لے لو وہ کہتا ہے میں نہیں لیتا. پر تحاکما الی رجل تو دونوں نے فیصلہ لے جائے ایک شخص کے بعد کوئی تم فیصلہ کرو ہمارے درمیان. فقال الذي تحاکما الیہ تحاکم نے کہا الکما ولد بھائی تمہارا کوئی لڑکا ہے. قال احدهما لی غلام نے کہا ہاں میرا ایک لڑکا ہے. وقال آخر لی جاریہ جس نے کہا کہ میری بیٹی ہے. قال انکح الغلام الجاریہ ایسا کرو وہ لڑکے کا نکاح جلدی سے کر دو. وانفقوا علی عنصر ایمان میں اور یہ جو سونا ملا ہے تو اس سے اس پر خرچ کر دو. وہ تصدقہ جو باقی بچے اور صدقہ کر دینا تو دونوں کا فائدہ ہو جائے گا دونوں کے لیے بہتری ہوگی. جی وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني مالك عن محمد بن المنكدر عن ابي النضر مولى عمر بن عبيد الله بن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن ابي جرب انه سمع اسامه بن زيد ماذا سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم في الطاعون. فقال اسامه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطاعون رزق على طاعه من بني اسرائيل او قال على من كان قبلكم فاذا سمعتم به بارض فلا تقدموا عليه واذا وقع بارض وانتم فيها فلا تخرجوا فرارا منه. قال ابو النضر لا يخرجكم الا فرارا منكم. وبه قال حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا داوود بن ابي فراد قال حدثنا عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم الطاعون فأخبرني أنه عذاب يبعثه الله على من يشاء من عباده وأن الله سبحانه جعله رحمة للمؤمنين ليس من أحد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا وليد عن ابن شهاب عن عائشة رضي الله تعالى عنها عنكم أن قريشا همهم كان المرأة المخزومية التي سرقت فقالوا من يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا ومن يشتري عليه إلا أسامة بن زيد حب رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكلمه أسامة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتشبه في حد من حدود الله ثم قام فاقتدر ثم قال إنما أهلك الذين قبلكم أنهم إذا سرق فيهم الشيء تركوه وإذا سرق فيهم السيف فقاموا عليه الحد وإيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعوذ قال حدثنا عبد الملك بن ميسرة قال سمعت النزال بن صبرة الهلالي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سمعت رجل قراءة وسمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ خلافها فجئت به النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته فعرفت في وجهه القرائية وقال كلاكما محسن ولا تختلفوا فإن من كان قبلكم اختلفوا فلقوا. وبه قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني شقيق قال عبد الله كأني أنزل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يأتي نبي من الأنبياء ضربه قومه فدمه وهو يمسح الدم على وجهه ويقول
عن وجهه ويقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عبادة قتادة عن عقبة بن عبد الغافل عن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أن رجلا كان قبلكم رأسه الله مالا فقال لبنيه لما خذر أي أحد كنت لكم قالوا خير أحد قال إني لما أعمل خيرا قد فإذا مت فأحرقوني ثم اسحقوني ثم ذروني في يوم عاصف فقالوا فجمع الله عز وجل فقال ما حملك قال مخافتك فتلقاه رحمة وقال معاذ حدثنا شعبة قتادة سمع عقبة بن عبد الغافر قال سمعت أبا سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه. وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا أبو عبادة عن عبد الملك بن عمير عن ربيع بن حراش قال عقبة بن حذيفة ألا تحدثنا ما سمعت من النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعته يقول إن رجلا حضره الموت لما أيسن الحياة وسأله إذا مت فاجمعوا لي حدبا كثيرا ثم أوروا نارا حتى إذا أكل اللحم وقلبت إلى عظمي فخذوها فاطحنوها فذروني في اليم في يوم راح أو قال راح فجمعه الله فقال لما فعلت قال من خشيتك فغفر له قال اقبض وانا سمعته يقول. وبه قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عبادة قال حدثنا عبد الملك وقال يوم راحل. وبه قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني إبراهيم بن سعد بن شهاب بن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة النبي هريرة رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان رجل يداين الناس فكان يقول لفتاه إذا أتيت موسى تجاوز عنه لعل الله أن يتجاوز عن الناس قال فرقي الله فتجاوز عنهم لقي الله فتجاوز عنهم. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال أخبرنا مامر بن سوريا حميد بن عبد الرحمن عن النبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كان رجل يسرف على نفسه فلما حضره الموت قال لبنيه إذا أنا مت فاحرقوني ثم اطحنوني ثم ذروني في الريح فوالله إن قدر الله علي ليعذبني عذابا ما عذبه أحدا. فلما مات صعد به ذلك فأمر الله تعالى الأرض فقال اجمعي ما فيك منه ففعلت فإذا هو قائم قال ما حملك على ما صنعت قال مخافتك يا ربي فغفر له وقال غيره خشيتك. وبه قال حدثنا عبد الله بن محمد بن اسماء قال حدثنا جويرية بن اسماء عن نافع بن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قتلت امرأة في هرة ربطتها حتى ماتت فدخلت فيها النار لا هي تامتها ولا تقطع إذا حبستها ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. وبه قال حدثنا عمرو بن يونس عن زهير قال حدثنا منصور عن نبي بن حراش قال حدثنا أبو مسعود عقبة قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة إذا لم تستحب فاصنع ما شئت. وبه قال حدثنا عدم قال حدثنا شعبة عن منصور قال ابن نبي بن حراش حدث عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحب فاصنع ما شئت. وبه قال حدثنا بكر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهم حدثوا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يسر إزاره من الخيلاء يكتب به وهو يتجلجل في الأرض إلى يوم القيامة تابعه عبد الرحمن بن خالد بن الزهري. وبه قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا وهب قال حدثنا ابن طاووس عن النبي هريرة رضي الله تعالى عنكم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال نحن الآخرون السابقون يوم القيامة بين كل أمة أوتوا الكتاب بين كل أمة أوتوا الكتاب من قبلنا وأوتيناه من بعدهم فهذا اليوم الذي اختلفوا فيه فهاد لليهود وبعد غد للنصارى على كل مسلم في كل 7 أيام يوم يقتل ربه وجسده. وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا عمرو بن مرة قال سمعت سعيد بن المسيب قال قدم معاوية بن أبي سفيان المدينة آخر قدم فخطبنا فأخرج قبة من دار فقال ما كنت أرى أن هذا يقبل هذا غير اليهود وإن النبي صلى الله عليه وسلم سمى بصورة يعني الرسالة شاركها فهو منذر عن شعبة. कल अगर आप लोग राजी हो तो राइशा के बाद भी सबक हो जाए। मैं असल में ये जल्द अमल तो इंशाअल्लाह ख़त्म हो जाएगी, अगले हफ्ते तक कोशिश करते हैं, लेकिन दिलसानी बहुत बाकी है। तो अगर कल जुमा के दिन ईशा के बाद सबक हो जाए तो आप रात राजी हैं तो ईशा के बाद जुमा का दिन गुजार के कल रात